اللهم صل على محمد وآل محمد. اجا جاز بدي جري بجام واسمع دعائي اذا دعوت، من انا حتى اطلب هذا الطلب وهذا الرجاء؟ واسمع ندائي اذا ناديت، واقبل علي اذا ناجيت، فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك كأن أمك حضرتك الآن وتريد أن تشتكي لها وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري، ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي، وما أريد أن أبدي به من منطقي وأتفوغ به من طلبتي، وأرجوه لعاقبتي، وقد جرت مقاديرك علي. يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيت وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفعي وضري، إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني، وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني، إلهي أعوذ بك من غضب وحلول سخط، إلهي إن كنت غير مستأهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك، إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك، وقد أظل حزن توكلي عليك،
فقلت ما أنت أغلو وتغمدتني بعفوك. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك، وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي، فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي. إلهي قد جرت على نفسي في النظر لها، فلها الوال فلها الوال إن لم تغفر لها. إلهي لم يزل برك علي أيام حياتي، فلا تقطع برك عني في ممات. إلهي كيف آيس من حسن نظرك لي بعد مماتي؟ اون موقعی که چشمام از هم باز نمیشم و انت لن تولینی الا الجمیل فی حیات. الهی تول من امری ما انت اهلو وعد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهل. إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى سترها علي منك في الأخرى، إذ لم تظهر لأحد من عبادك الصالحين. يا الله فلنطلب أجمعين، فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس أشهاد أذكر لك موقف وشوف بنفسك إيش قد راح تستحي. هذا الموقف عندما ينادي المنادي يا معشر الخلائق غضوا أبصاركم غضوا أبصاركم فإن فاطمة تمشي للجنة. كفاية ميكونه بس ديگه مادر السادات پشت در و دیوار دنیا قرار گرفت. الهی قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى سترها علي منك في الأخرى، إذ لم تظهر لأحد من عبادك الصالحين، فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس أشهاد. إلهي
جودك بسط أملي وعفوك أفضل من عملي. إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك. إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغني عن قبول عذر، فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيئون. إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب طمعي ولا تقطع منك رجائي وأملي. إلهي لو أردت هواني لم تهدني، ولو أردت فضيحتي لم تعافني. إلهي ما ظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلبها منك. إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا، يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى. إلهي أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك، وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك، وإن أدخلتني النار أعلمت أهلا أني أحبك أحبك. إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك أملي. إلهي كيف أنقلب من عندك بالخيبة محروما، وقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرحوم. إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السهو وقد أفنيت عمري في شرة السهو وأبليت شبابي في سكرة التباعد. إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري وركوني إلى سبيل السخط. إلهي وأنا عبدك وابن عبدك
قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك. إلهي أنا عبد أتنصل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك، وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرمك. إلهي لم يكن لي حول فأنتقل به عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك، وكما أردت أن أكون فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة. إلهي انظر إلي نظرا من ناديته فأجابك، واستعملته بمعونتك فأطاعك. يا قريبا لا يبعد عن المغترب، ويا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابه. إلهي هب لي قلبا يدني منك الشوق، ولسانا يرفع إليك الصدق، ونظرا يقرب منك حق. إلهي إن من تعرف بك غير مجهول، ومن لاذ بك غير مخذول، ومن أقبلت عليه غير مملوك. إلهي إن من امتهج بك لمستني وإن من اعتصم بك لمستجير، وقد لث بك يا إلهي فلا تخيب ظني من رحمتك، ولا تحجبني عن رأفتك. إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك. إلهي وألهمني ولغن بذكرك إلى ذكرك، وهمتي في روحي نجاحي أسمائك ومحلي قدسك. إلهي بك عليك إلا ألحقتني بمحل أهل طاعتك، والمثوى الصالح من مرضاتك، فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا. إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب، ومملوكك المنيب، فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك
وحجبه السهو عن عفوك. إلهي هب لي كمال الانقطاع إليك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معادن العظمة وتصير أرواحنا معلقة بعز قدسك. إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولاحظته فصعق لجلالك فناجيته سرا وعمل لك جهرا. إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوط الأياس ولم قطع رجائي من جميل كرمك. إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لدي فاصفح عني بحسن توكلي عليك. إلهي إن حطتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك. إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك. إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك. إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك جميعا. إلهي وألحقني بنور عزك الأبهاج فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا ومنك خائفا مراقبا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين وسلم تسليما كثيرا.